فيها. وقتها هايا نطلقها. كاين بعد مقام، كاين هربينه، كاين زربوط. طحت في الحراش. الفكرة بدات جاتنا في غير بدا الحجر، donc la période هذيك la petite période اللي بدا الحجر، شفنا بلي الغاشي راهو في الدار وعباك la pression والحالة كاع شغل الغاشي كاع مضياق مع روحو. donc حنا qu'est-ce qu'on s'est dit، شفنا بلي واش capable نديرو، donc لازم علينا كيفاش نادابتيو واش نديرو، sinon on va couler. الحجر الصحي comment on peut faire un jeu de société، parce que علاش الغاشي كاع راه في الدار. جبت لك انت خلصنا برك voilà. كاين دوكا زعما نبنيو مثلا هذه بنيت 3 commerces. و les jeux de société ساهموا باش يزيدوا يلموا que ce soit la famille العائلة، parce que عباك les téléphones شغل يبعدونا، mais on est pas. Donc les jeux de société يقربوا. Donc le principe تاعنا c'est نخرجوا le plus de jeux de société اللي يتاقلموا مع l'Algérien، parce que عباك كل بلاد والعباد تاعو وكيفاش تلعب معاهم. Donc لازم نخرج حنا le défi تاعنا c'est que لازم نخرجوا un jeu اللي يكون vraiment destiné aux Algériens. و centre commercial تاع الصابلات كاين الغاشي كاين نكدا الحالة راهي نشري عليه دوك tout de suite tout de suite تخلص tout de suite. عبد الله حونشار مال صح هو يدير 200 انا ندير فيه 400. ها 400 OK. داك le principe تاع jeu c'est que لازم فيه واحد في ملي يلعبوا يخرج الرابح. كيفاش يخرج الرابح؟ c'est يخرج اللي عنده ال plus d'argent، يطيح الاخرين كاع صحابو اللي يكونوا يلعبوا معاه كاع يطيحهم faillite. كيفاش يبدا يطلع بالعقل بالعقل، par exemple يبدا يشري des terrains، par exemple يشري القبة Alger، parce que ال jeu il se passe هنايا sur Alger، donc يشري القبة Alger centre شراقه، donc يبدا يشري بشوية ويبدا يطلع، يبدا commerce صغير حوينته صغيرة، ومن بعد يطلع يدير restaurant شباب، ومن بعد فيلا ويجي شغل الغاشي يولي بيت الغاشي، ومن بعد يلحق l'entreprise. L'entreprise c'est l'étape ultime وين اللي يطيح عنده لازم يدير des achats، و logiquement اللي يخلصوا له الدراهم الاولاني plutôt اللي يدير le plus d'argent فيهم كاع هو اللي يربح. اصبر تشوف 7 راح 1 2 3 6 7 action vérité. العب واقف jusqu'à ce que tu dépasses la ما تمسخرش، العب واقف jusqu'à ce que tu dépasses la case jour de paie. دوك انا نلعب واقف حتى لو سمعت خلاص الحكاية. الدينار متوفر في les magasins jouets، في الحوانت اللي يبيعوا الالعاب. عندنا quelques ولاية اللي راهم واجدين ال concept تاعهم بالجرافيك بكلش، donc بقى juste الاقبال نشوفوا est-ce que كاين marché باش ندخلوا باذن الله. لا مكتوب وشنو المكتوب؟ خاطيك سوغان كاع retrait de permis pour conduite dangereuse sur l'autoroute. وعلاش؟ لا كارت هذه ما يشوفوها. لا. تشوف.